لا، ما ادري وين رايحه. تعي امشي، يلا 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 يلا. انت زينة؟ ما بي شي، زينه. تخو ما بيكم شي. عازم، اخذ الولد وروح دور علي بيت طنطل. يلا شباب. طلعوه من جوا القاع، يلا بسرعة. خو ما حد بيكم تأذى؟ لا لا، ماكو شيء. انا اصلا كنت متأقدر راح تجون، منتظرتكم. كل عقلي شعوفك. اصلا ما خفت اني. احد مد ايده عليك؟ لا عادي، ما تأذي. وطن دير بالك. الله ستر، بس هذا منو قتله وطن؟ انا معدي نفس السؤال. وطن. ذول الخياس بيت طنطل، حتى اذا لزموا ما يموتون بسهوله. تعبالك من جبت بيت طنطل راح تخلص؟ شوف، اذا ما اخلي امهاتكم تخلص دموع عليكم، احنا مو بيت طنطل. قاعدون.